السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، أهلا وسهلا، تحية لكم من أخوكم محمد من قناة قصص للعبر. إخوان، قصة اليوم على واحد خليجي في مدينة الرباط. هاد الخليجي كان كيجي المغرب، وانتم كتعرفوا بعض الخليجيين شنو الدور ديالهم في المغرب، كيفاش شنو كيبغيو في المغرب، وماشي غير في المغرب، يعني وقيلا في جميع الدول. المهم هاد الشخص هذا الخليجي جا مشى لواحد l'agence كراء السيارات، وقال له المدير خصني زعما شي سيارة وخصني الشيفور، يعني بالشيفور هادي الشيفور يعني بقى يتنقل معاه، كان خصو شي بلاصة يمشي لا يوصلو، كان خصو شي حاجة يعني يقضيها له، ماشي مشكل. قال له واخا، عطاه الشيفور وعطاه الطونوبيل، يعني عطالو الطونوبيل وزادو الشيفور. صافي مشى ديك الشيفور يعني كيوصل ديك الخليجي، كيوصلو للفيلا، نعاس لغدا في الصباح شبرو الطريق، كانوا ماشيين انفاس، يعني هو كيتنقل من هنا لهنا. المهم كل مرة وفاهم كيتسارى، كيعجبو يتسارى ويخسر الكاغيط، كيخسر على راسو فلوس. المهم بداو ماشيين، جبد معاه المهم مهاوده في الطريق، كيتهاودو مني منك. صافي واحد الساعة هو يقول له انا بغيت اليوم شي بنت تكون عندها شي 20 سنة، شي بنت صغيرة تكون عندها شي 20 سنة. ديك السيد ديك الشيفور ما عجباتوش ديك المهاوده، يعني السيد خدام على راسو كيبغي ياكل الحلال، ديك المهاوده ما عجباتوش. قال له انا، قال له ربما يجيب لك الله، انا من ديك النوع اللي كيتوسط في هاد الشيء، انا ما كنتوسطش في هاد الشيء. قال له انا خدام شيفور، اما نتوسط لك في هاد الشيء ما كنتوسطش. صافي شد له بيبان في وجهه كاملين. مشاو وصلوا مفاس. ديك الساعة صافي هو طلع نعس في شي اوتيل، احسن اوتيل، يعني شي اوتيل مزيون، هو طلع نعس فيه. ديك الشيفور بايت في الطونوبيل، بات في الطونوبيل. في الصباح هزو داه، يعني كيوصلو بلايص فيه خصو يمشي. مشات ايام وجات ايام، ضرب معاه شي سيمانه، ضرب معاه ديك اسبوع. ملي ضرب معاه اسبوع، واحد الصباح واقف بحال هايدا، هو كان كيجي من عنده بكري، كيجي في الصباح بكري عنده لواحد الفيلا، كيستناه برا تا كيخرج. ديك الصباح جا تما مع الفيلا، بقى كيستنى. المهم شي ساعة لما كان جازت الساعة الثانية، كيشوف باقي ما خرج شي مرة. واحد الساعة هو يعيط للمدير ديالو، عيط للمدير قال له راه انا جبرتيني مع الفيلا مع ديك الخليجي، ولكن هادي دابا شي 2 الساعات لا 3 انا كنستنى هنا يخرج وما خرج شي مرة. قال له ربما يكون شي حاجة، قال له دخل طلل عليه، عيط له ولا. قال له انا عيط، قال له ما كيتسمع، يعني ما كاين حتى واحد، احد ما رد عليا. قال له انت كتعرف ربما الله يحفظ يكون بنادم مريض ولا شي حاجة، ما قدرش ينوض، ما قدرش هادي. طلل عليه وتاكد. قال له واخا. دخل داخل، بدا كيعيط، هو داخل هو كيعيط كيجبر والو، ما كاين حتى واحد اللي غيجاوبو. دخل داخل، ملي دخل نبيت كينعس هو، كيدخل نبيت كيجبر باب محلولة فحال هايدا، كيما جبر باب محلولة طلل كيبان له بنادم ناعس تما، كيتاكد كيجبر بنادم ناعس، يعني كاين شي حد ناعس، هو ناعس تما. ملي قرب شاف كيجبر ناعسين بجوج بيهم، ناعس هو وناعسه واحد السيدة وكاملين دمايات. خرج كيجري، خرج كيجري من برا. ملي خرج عيط لديك المدير ديالو، عيط له. قال له راه قلتي لي دخل وانا دخلت. قال له مي دخلت نداخل. قال له جبرت تما السيد ميت ومعاه واحد السيدة حتى هي ميته. قال له بلاتي انا نعيط للشرطه. قال له بقى تما، هز التليفون عيط للشرطه، عيط للبوليس. صافي قال له ما راه كاينه جريمة في بلاصة فلان فلانيه، انتقلوا في ديك الساعة. يعني طلعت ديك فرقه تما، ملي طلعوا شافوا جبروا ديك الشيء هو هذاك، علموا النيابة العامة بالاوامر. يعني دخلوا صوروا الجثة، عملوا شافوا بصمات، يعني عملوا مسائل ديالهم كاملين، اجراءات كاملة عملوا تما، وما باقيين كيعملوا اجراءات. وديك الولد الشيفور واقف في واحد بلاصة، في واحد التيراسه، وكيحرق في الدخان، غير كيحرق في الدخان ويسيب، كيحرق ويسيب، يعني قرو مورا قرو. واحد الضابط شاف حال هيدا مشى عنده، يعني شك فيه ملي شافو كيعمل ديك الديكور فحال هيداك، شك فيه مشى عنده. قال له كتبان لي مرتبك. قال له خصنا نديو ما عندك شي معلومات فحال هيدا. قال له انا ما عندي حتى علاقة بالقتل ديالو. قال له انا كنخدم شيفور. قال له ما كان نزيد شي فوق هاد الشيء هذا. قال له كنجي في الصباح كنستناه في الباب، خصو شي حاجة كنديه ليلة. قال له صافي هادشي اللي كنعمل انا. قال له ما كندخل عنده الدار، ما كنفتش. قال له حتى جيت اليوم، قال له جبرت السيد ما خرجش، عيطت للمدير، المدير قال لي دخل طللت، دخلت طللت وخرجت في حالي. قال له ملي جبرت هيداك علمت، يعني علمت patron باش علمكم. قال له انت غير عاوننا، المهم عاوننا على هاد السيد هذا باش نشوفو نوصلو لشي حاجة. قال له هاد الشخص هذا، قال له شكون كيجينا عنده، شكون كيجلس معاه، يعني معاه هما ملي كانوا كيفتشوا وكيعملوا اجراءات ديالهم جبروا التليفون تحت المخدة، يعني داو ديك التليفون وشافوا شنو غيجبروا اخر نمره اللي صونات عليه. يعني ملي دفعوها اتصالات وهادي وشافوا غيجبروا النمرة د واحد السيد شيفور التاكسي، يعني شيفور التاكسي يكون كيتسخر له ولا شي حاجة فحال هذا. صافي ملي قال لهم ديك الولد ديك الشيفور قال لهم انا من غير هادشي ما كنعمل والو، يعني كنمشي معاه وكنجي معاه. قال لهم واحد النهار، قال لهم ملي كنت يلاه بديت معاه، قال لهم واحد النهار كنا طالعين نفاس، قال لهم ملي كنا طالعين في الطريق قال له اليوم خصك تجيب لي شي بنت يكون باقا صغيرة وتكون غير 20 سنة فحال هيدا. قال له المهم، قال له ما انا دورت فيه، قلت له انا ماشي من ديك النوع اللي كيتوسط في هاد الشيء، انا ما عندي حتى علاقة بهاد الشيء، انا كنخدم شيفور فحال هيدا. قال له ما ديك الشيء ما عندي معاه حتى علاقة. صافي عملوا اجراءات ديالهم. قالوا خرجوا من ديك الجرده، جبروا الاثار الصباط كيفاش خرج بنادم، كيفاش كان دخل بنادم ديك الجرده وخرج، جبروا الاثار، يعني صوروا ديك الاثار، جبروا واحد التكربيشه في يعني كيفاش طلع في السور هيدا، السور اللي كاين الفيلا برا على الشارع، جبروا نفس يعني كيما طلعوا من هنا هاود طلعوا هاود، يعني بنادم اللي قتال طلع فوق السور وتسيب من الزنقة. شافوا ديك بلاصة برا، جبروا كاين الاثار د الروايد، كاين الاثار د الروايد، ديك الروايد كيفاش عاملين، جوج القدام فحال بعضهم وجوج اللورا، واحدة مختلفة على واحدة ومختلفين حتى على جوج القدام. يعني ملي جبروا هيداك صوروا ديك الروايد، ديك اثار د الروايد، عملوا البصمات ديالو ومشاو في حالهم. يعني بالتعليمات قلنا الجثة، ديك الجثات صردوهم هزوهم لمستودع الاموات باش الطبيب يعمل يعني الشغل ديالو، اجراءات ديالو، وهما صافي شدوا الفيلا ومشاو يكملوا الشغل ديالهم. شنو غيعملوا بالتعليمات؟ غيفتشوا شكون هاد مول التاكسي، يعني هما عرفوا على النمرة ديالو، ولكن باقي خصهم يتاكدوا مزيان، يعني باش غيتاكدوا واش الطونوبيل هي واش ماشي هي. يعني غيمشيو نقولوا لمحطة التاكسيات البارادا. ملي مشى واحد بوليسي مشى بقى كيراقب، كيتشوف هنا كيتشوف هنا كيتشوف هنا، واحد الساعة هو يبان له هو داخل ديك الشخص هذاك نيت اللي جبروا النمرة ديالو، يعني في ديك التليفون اخر جبروه داخل. دخل وقف التاكسي، بقى واقف شويه، واحد الساعة عاود démarra، خرج مشى لواحد بلاصه، وقف في واحد parking فحال هيدا، جبد واحد ميكا ودخل لواحد بانكا. يعني ملي هز ديك ميكا فحال هيدا دخل لديك البانكا، هما يدخلوا موراه، يعني دخلوا موراه جوج، واحد كيراقبو، اخر بقى في الباب. ملي شافو يعني عنده فلوس هادي، وش من فلوس؟ الدولار امريكي، يعني ماشي حتى فلوس هيدا، يعني ديك الدولار ما جي يصرفو. ديك الساعة وقفو ديك بوليسي، قال له وقاف، قال له ما تصرفوش بلاتي، كان عيطوا للرئيس، يعني عيطوا علموا وهما يخلطوا فرقة. خلط الرئيس، دخلوا اقتحموا ديك البلاصة، شبروه، داوه. قالوا له مي جبتي هاد الفلوس؟ فلوس ديالي كدا. بغا ينكر، بغا هادي، قالوا له والو، ما عندك ما تنكر الشريف. قالوا له اللي غتزيد طول، قال له قصروا، قال له انت دخلتي على فلان، انت دخلتي على فلان وسرقتيه وقتلتيه، ودابا هاد الدليل هو هذا، يعني الدليل باين، فلوسه ما عندك، طونوبر الروايد يعني هي باينين ديك، يعني ديك بوليسي كان شاف ديك الروايد، عرف باللي عطى التعليمات ديالو باللي كاين الروايد مختلفين، يعني الدليل قاطع، ما عنده فين غيهرب. صافي، ما ملي شاف هيدا هذيك الساعة بدا كيقر، يعني كيقر. قال لهم، قالوا له قلنا دابا كيفاش عملتي له، قتلتيه وكيفاش حتى قتلتيه وعلاش؟ قال لهم انا هاد التاكسي اللي خدام فيه، قال لهم غير خدام هيدا وصافي مخبع فيه، قال لهم انا ماشي خدام في التاكسي، قال لهم انا الخدمة ديالي هو واسط، يعني كيتوسط لفحال هاد النوع هادوما، جيب لي بنت، جيب لي الشراب، جيب لي هادي، جيب لي القرقوبي، جيب لي المخدرات القويه، يعني هادي هي الخدمة ديالو. قال لهم هاد الشخص هذا ما كنعرفوش، قال لهم ما كنعرفوش. مرة واحد النهار هو يصوني عليه التليفون، هز التليفون، قال له انا بغيتك وبغيتك تجيب لي شي بنت عندها 20 سنه. يعني عرفوا باللي هو خليجي، ملي عرفوا خليجي صافي يعني عجباتو العطه، فيهم العطه صافي. ملي عرفوا خليجي جاب له العائله، بقى كيمشي ويجي يوميا، كيجيب له كل نهار، كيبغي يجيب له واحده، يعني كل نهار خصو يجيب واحدة جديده، كل نهار كيجيب له بنات وكيتسخر له هادي. واحد النهار هو يجيب له واحد مرا، ديك المرا باقا صغيرة ولكن بنت مرا، يعني باقا صغيرة ومزيونه. وفي الاخر ملي جابها يعني وجلسات معاه تما وهادي لا غدا، ملي مشات في حالها، يعني هو عيط له، دابا هو كيجيب له بنت كتبقى معاه تما، وفي الصباح كيعيط له كيديها، يعني الشيفور اللي عنده ما كيدي ما كيجيب، هذاك شابر هاد طونوبر صافي. داها في الصباح، ملي داها قتلو ديك الخليجي عنده فلوس، قتلو عامر فلوس، قتلو عطاني 200 دولار. ملي قتلو عطاني 200 دولار، اخر فحال اللي كبرات له صافي. قتلو عنده واحد باليزه، عنده واحد باليزه، قتلو مدكنه، قتلو عامرة فلوس صافي. اخر بانت له في العمرة. بقى اليوم غدا كيخطط كيفاش غيعمل، كيفاش غيعمل. دابا هو اللي كيعاود هادشي. ومن بعد وهو يجيب له واحدة كيعرفها مزيان يعني، وقال لها شنو كاين وشنو كاين وشنو كاين، قال لها خصك تحاول اذا نعمل له شي mandat باش غنشوفو كيفاش نعملوه. والو. يعني السيدة ما جبراتش كيفاش تعمل له، ولكن هي غتقصر معاه، هي غتدوخو، هي كدا. مشى جابها، دخلت لعندو وبيتها معاه تما. بالليل ما جبرو كيفاش يعدلو باش دير الفلوس وهادي. من بعد غيعيط له غدا، غيعيط له قال له راه السيدة ما غتمشيش، تفاهمنا انا وياها بلي غتزيد معايا. قال له دابا جيب لنا شي ماكله، جيب لنا شي شراب، جيب لنا كدا. قال مزيانه، عجباتو شيفور التاكسي. ملي سمع هيداك بقى كيفكر شنو غنعمل. قال بلاتي، عنده شي صاحبو كيبيع مبلي بالقرقوبي وكيبيع ويشري، قال غيعيط له هو اللي غيعطيه الحل. ملي عيط له قال له خصني شي قرقوبي وكذا وكذا، جا عنده اخر جاب له واحد كمية قرقوبي، عدلوها له في ديك الشراب، عدلوها له في ديك الشراب صافي. دالو ديك الماكلة ودالو ديك الشراب، داهم له للفيلا، دخلهم له صافي. اخر زاد ديك الليلة بقى كيشربوا الماكلة والشراب وهادي صافي. طاحو KO، هودو KO هو وديك السيدة اللي معاه، يعني مشاو ينعسو، مشاو طاحو نيشان. اخرين ديك الشيفور التاكسي غيجي مع شي 4 الصباح هو وديك صاحبو، جاو دخلوا في الفيلا، عارفين شنو كاين تما. دخلوا، ملي وصلوا لداخل جبروا، بقاو كيفتشوا، فتاش هنا فتاش هنا فتاش هنا، ما جبروا حتى في شي بلاصة. واحد الساعة كانوا وصلوا لبيت فين ناعس هو، بداو كيفتشوا ما جبروا والو. واحد الساعة وديك صاحبو اللي جاب معاه كيقول له راه فاينه، كيدلي له يدو من تحت الكامه، كيقول له راه فاينه من تحت الكامه، ربما يكون تما. ومشى على ديك فراش الكامه فحال هيدا. ملي على ديك فراش الكامه شنو كيجبر؟ جبر خانا ناض من الليل، ناض فطن فحال هيدا، بغا يشبرو، واخر تسيب عليه من الليل، اخر تسيب مشى كيجري الكوزينة، جاب واحد الجنويه هو يحشيها فيه، حشاها فيه. ديك السيدة عاود حتى هي بغات تنوض، عاود حشاوها فيها صافي. خلاوهم تما كيغرقوا في الدمايات. جبدوا ديك باليزه وشبروا الطريق، خرجوا من نفس الطريق اللي دخلوا منه، دخلوا ديماراو التاكسي ومشاو في حالهم. يعني قلنا ملي كانوا كيعملوا اجراءات وكان رفدوا بصمات وهادي، كان سقساو في الحومه وسقساو دار بدار وعملوا التحريات ديالهم وهادي، وغيجبروا واحد المراة ساكنة عاود هي بغارطو بغارط ديك الفيلا. قالت لهم انا، قالت لهم الصباح بكري شفت واحد الجوج تسيبوا على السور باللحيه وكذا، وركبوا في التاكسي ومشاو في حالهم. يعني شوية المعلومات من هنا شوية من هنا شوية من هنا. وقالوا له دابا صاحبك فين هو؟ قال لهم صاحبي راه بلاصة فلان فلانيه، زيد وريه لنا. مشى داهم ورالهم بلاصة في كاين، دقوا عليه شبروه، دخلوا فتشو كيجبروا نفس الصباط اللي كان كيدوروا به تما، جبروا عنده عاود حتى هو الفلوس، يعني قسموه هو والشريك ديالو، وجبروا عنده المهم ديك الوراق ديك السيد اللي قتلوه. قالوا له نوض على سلامتك، وداوه داوه قدموه، يعني ديك الشي مضبوط، هما كيقروا كلشي، يعني اللي في راسهم كامل اللي عملوا كامل قالوه وقروا وقدموهم ومشاو فيها طوالين، مشاو 30 عام. وتشوف بنادم اللي كي طمع في كيوصل دابا هادي بلا نوايا، يعني بلا نوايا كان بنادم شنو غيعمل؟ يعني كان كيكسب غا ديك المال ديك الحرام اذا كيتباع فيه، وفي الاخر غتبان غتكبر له كرشو ملي غيدخل، شنو في الاخر غيكون المصير ديالو، غيكون المصير ديالو 30 عام. ونتمنى تعجبكم القصة.